warahmatullahi wabarakatuh. Halo ya syabab, marhaban bikum fi hadhil qanah al-murtafa. Tayyib, awalan nu'arifakum ismi Siti Mautal Hasanah wa asdiqai ana Mauliah Humaini Ilma wa ana Sabira Mantasya Qalbi. wa fi hadzal yawm sanadhabu ila hadim min manatik al-jadb as-siyahi al-mashhur fi mintaqah Jember ala wa huwa Syati Watu'ullah. Fi hadzal video sanad'u al-asdiqai jami'an listikshafi Syati Watu'ullah wa nashrah ba'dal asya' al-muta'alliqah bi Syati Watu'ullah. Lidha istamir fi musyahadah hadzal video wa la tansa lil i'jab wa ta'liq wal ishtirak li da'mi hadhil qanah. يقع شاطئ وطؤلة في طرف الجنوب من جمبر وبشكل أكثر في قرية سمبرجة منطقة أمبولو جمبر جوا الشرقية. موقع هذا الشاطئ 40 كيلومترا من وسط مدينة جمبر أو على بعد حوالي ساعة من وسط مدينة جمبر. أما سعر تذكرة الدخول لجولة وطؤلة فهي بقيمة 10,000 روبية، وإذا أحضرت سيارتكم الخاصة فوجب عليكم أن يدفع رسوم الموافق وهي 5,000 روبية للدراجات النارية، 10,000 روبية للسيارات. Marhaban, laqad wasalna ila mauqi Syati Watu'ullah. Kaifa halukuma? Hal kilakuma mutnibah? Na'am, hadha mut'ib bil ghayah li'annana istaghraqna sa'atan wahidatan liwusuli ila hadzal makan. نعم أنت صحيح، لكنني ما زلت سعيدا لأننا سنقضي اليوم هذا المكان جميل جدا. Lidzalik istamir fi mutaba'ati rihlatina.
انظر يا شباب على المناظر الطبيعية على شاطئ وتؤولة، إنه جميل للغاية. شاطئ وتولة هو أحد من مناطق الجذب السياحي المشهور في منطقة جمبر. قد أتى اسم وتولة من كلمتين باللغة الجوية، وهما الكلمة واتو وأولى. الكلمة واتو هي الحجر الصخرة، والكلمة أولى هي التربة أو الأفعال. وعند الجذب يكون معنى اسم هذا الشاطئ وهو صخرة الأفعال. ويرجع ذلك إلى حالة حيث توجد صخور تشبه بحركة الأفعال التي تمتد على طول الشاطئ وتنتشر في البحر مثل الأفعال الناعمة. وفقا للأسطورة تشكل الشاطئ وتولة قاعدة كبير أو طبيب التي قطعه إلى 3 أجزاء بواسطة جوكم الصدر، ثم يكون الرأس في بنيوانgi والجسد في جمبر، بينما الديل في Pacitan Jawa الوسطى. شاطئ وتؤولة هو جزء من الساحل الجنوبي للجاوة الذي كان به أمواج كبيرة جدا مع العديد من مجموعات الصخور التي تزينه. شاطئ وتؤولة مختلفة قليلا عن الساحل الجنوبي بشكل عام. كان رمال الشاطئ في وتؤولة أسود وناعم، ومع ذلك فإن هذا يزيد على تفرد هذا المكان. لا داعي للارتباك عند زيارتكم لهذا الشاطئ، لأن هناك الكثير من الأنشطة التي يمكننا القيام بها، مثل لعب بالماء ولعب بالرمل والاسترخاء والتقاط الصور وسيلفي وصيد السمك. وحتى بالنسبة لمرافقه فإن هذا الشاطئ مكتمل تماما، مثل المراحيض وغرف تغيير الملابس والمصلى ومنطقة لوقوف السيارات. كيف يا سميرة؟ هل هذا الشراب لذيذ؟ طبعا هذا شراب لذيذ جدا. صحيح أختي، والسعر رخيص جدا. لذلك يا شباب لا تقلق بشأن الطعام. لماذا؟ لأن في هذا الشاطئ شاطئ وتؤولة هناك الكثير من البائعين الذين يبيعون أنواع مختلفة من الأطعمة والمشروبات. ويوفر هنا إجارة فيلا أيضا عندما قد ترغب في الاسترخاء. وسوى ذلك يوفر هنا تأجير القوارب أيضا إذا كنتم ترغبون الاستمتاع بالجو في وسط البحر. لذلك بالتأكيد لا تندم عندما تأتي إلى هذا الشاطئ. في هذا الشاطئ وتؤولة نحدق إلى البحر المفتوح بالتعجب، الإعجاب باللوحة الزرقاء اللامحدودة. نتخلي عن كل الأعباء ونشبه أحرارا. هدير الأمواج يغني أغنية السلام، ذوي الريح اللمس كالمداعبة، يستمتع بحالك ويحضر بالهدوء. الأزرق بك هو سحر دافئ. كيف يا شباب؟ أليس هذا الشاطئ جميل جدا؟ ربما يكفي لرحلتنا هذا اليوم. نقول عفوا إذا كان الخطأ، وشكرا لكم على متابعة رحلتنا اليوم. نراكم مرة أخرى في فيديو آخر، ولا تنسى الإعجاب والتعليق والاشتراك. إلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.